السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم أميرة أبو زيد. هنعمل مع بعض النهاردة وصفة من وصفات المدارس، وصفة حلوة جدا تنفع طبعا للفطار والعشاء والغدا كمان. الوصفة دي حلوة جدا وبسيطة. هنعمل مع بعض بيتزا الكوبايات. ايه ده؟ بيتزا الكوبايات. هنعمل مع بعض بيتزا الكوبايات. معايا المكونات بتاعتي عبارة عن معلقة كبيرة من الخميرة الفورية، عليهم معلقتين كبار من السكر البودر، وكوباية من المية الدافية. وبقلب كل المكونات دي كلها مع بعضها، يعني حطينا سكر وحطينا خميرة، ودوبتهم كويس لحد ما عمل فقاقيع كده ورفع معايا او عمل رغاوي كده على الوش. بدأت هنا انزل بمعلقتين كبار من الزيت. تمام كده. نص معلقة كبيرة من الخل بيساعد على ان العجينة بتاعتي تبقى هشة وقطنية ولونها فاتح جدا وحلوة جدا. حطيت رشة من الملح، وكمان حطينا هنا معلقة كبيرة مليانة من الزبادي برضو بيدي هشة حلوة جدا للعجينة، وبيخليها لونها حلو جدا وطعمها كمان طبعا حلو قوي. بعد ما حطيت كل المكونات دي كلها مع بعضها، نزلت هنا بنص كيلو من الدقيق، وهنقلب كل المكونات دي مع بعض، وهعجن كويس جدا لمدة 10 دقايق. العجينة عايزة تطلع حلوة معاكي وعايزاها تكون هشة وطرية، هتكون بتلزق معانا وفي نفس الوقت كمان نعجنها كويس جدا. جبت هنا كمان كوباية من المية، وهبدأ أنزل بيها بالتدريج. النص كيلو دي أخد معايا كوباية ونص من المية الدافية. المية تكون دافية مش سخنة علشان ما تموتش التفاعل بتاع الخميرة. بعد كده بقلب كل المكونات مع بعضها زي ما قلت لكم كده، وفضلت اعجن فيها لمدة 10 دقايق لحد ما انتوا شايفين كده البولة نضيفة زي الفل والعجينة معايا بتلزق. هبدأ كده ألمها مع بعضها واحطها في البولة واغطي عليها واسيبها لحد ما تخمر معايا. طبعا المطبخ فيه مكان دافي اهوت، وهغطيها كده زي ما انتوا شايفين وهسيبها تخمر معايا. وهنبدأ نعمل مع بعض مكونات صوص البيتزا. سهلة جدا وبسيط وكل حاجة موجودة عندنا في البيت. حطيت هنا معلقة صغيرة من الثوم البودر ومعلقة صغيرة من البصل البودر، وكمان حطيت رشة من الزعتر كده فركتها زي ما انتوا شايفين كده. بعد ما فركت كده الزعتر، بدأت هنا انزل بثلاث معالق كبار من المعجون الطماطم الجاهز علشان هعمل بيها صوص البيتزا التحفه اللي انتوا شايفينه ده. وبعدين هنزل هنا بمعلقتين كبار من الزيت. يعني انا هنا حطيت ثلاث معالق كبار من معجون الطماطم الجاهز، عليهم معلقتين من الزيت، معلقه صغيره من الثوم البودر، معلقه صغيره من البصل البودر، وكمان رشه من الزعتر. وهبدأ كده اقلب كل الكلام ده مع بعضه. وبجد الميكس ده تحفه جدا. يعني لا هنجيب طماطم ولا هنقعد نعمل حاجات على النار، لا الطريقة دي سهلة بسيطة وسريعة. تقدري تحتفظي ببرطمان كده وتحطيه في الفريزر، وقت ما بتحتاجيه بتطلعي وتستخدميه. تمام كده. العجينة معايا خلاص خمرت زي ما انتوا شايفين كده. هبدأ هنا اطلع منها الهواء، وهجيب بقى عشان العجينة معايا بتلزق مش هعرف اتحكم فيها، انا مش عايزة استخدم دقيق. انا هنا هجيب شوية من الزيت وهدهن ايديا، وهقطع العجينة دي لكور صغيرة كده، حوالي من 13 ل 15 قطعة. زي ما انتوا شايفين كده انا عاملة القطع بالشكل اللي انتوا شايفينه ده، يعني اكبر من الليمونة بشوية. بدأت هنا اجيب صينية، والصينية دي دهنتها كويس جدا بالزيت وحطيت فيها كور العجين زي ما انتوا شايفين. هجيب بقى هنا الكوباية بتاعتي مدهونة برضو من القاع بتاعها بزيت، علشان هبدأ هنا افرد بيها البيتزا. ده بيتزا الكوبايات يا جماعة. فهنا هجيب بقى بعد ما فردت كده العجينة، بدأت هجيب هنا بقى الصوص بتاعي بتاع البيتزا او صلصة البيتزا، وبفردها كويس جدا بالفرشة كده على العجينة. هنقدر بقى نحط الحشو بتاعنا اللي احنا حابينه. عاوزين تحطوا لحوم، عاوزين تحطوا جمبري، عاوزين تحطوا ميكس جبن، براحتكم خالص. انا هنا هبدأ هنا اوزع كل صلصة البيتزا على كل العجينة بالطريقة دي. وهجيب هنا بقى شوية ميكس جبن. تمام كده. بوزع ميكس الجبن بالشكل ده، وهبدأ برضو هحط شوية من الزيتون. تقدري تحطي زيتون اخضر، اسود، المتوفر واللي بتحبيه. ما تكلفيش نفسك فوق طاقتك، المتوفر عندك تقدري تحطيه. تمام كده. هوزع زيتون بالشكل ده. طبعا هنشيل اللي وقع ده عشان ما يتحرقش. تمام كده. معايا هنا كمان شرايح من الفلفل. انا حطيت شوية بيتزا حطيت فيهم فلفل، وشوية لا، لان في طبعا عندي ما بحبش الفلفل في اي حاجة خالص يعني.
حطيت هنا شوية ميكس جبن، سوري، حطيت شوية من الجبنة الموتزاريلا، وبعد كده هاسيبهم لمدة 10 دقايق العجينة ترتاح معايا وترفع. انا مش هدخل الفرن على طول يا جماعة، انا لازم اسيبها بعد كل ده، هسيبها تخمر تاني علشان تطلع هشة وطرية. دخلتها على الفرن بعد ما خمرت معايا لمدة 10 دقايق، على فرن درجة حرارته 240. حمرت من فوق ومن تحت بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. هي طبعا ما بتاخدش وقت في النار، وكمان بتبقى عايزة نار عالية علشان ما تنشفش معايا. انا عايزاه هنا عيش يا جماعة، العيش بيبقى عايزة يكون طري، بيكون لازم النار تكون عالية. بعد البيتزا ما خرجت من الفرن وانتوا شايفين ما شاء الله اللهم بارك، شكلها تحفة وكمان طرية جدا، وطعمها يجنن بجد، والله بجد تحفة. طراوة وهشاشة وجبنة بتمط، يعني كل حاجة حلوة فيها. انا بصراحة اليوم ده عندنا فرح يا جماعة، احنا عملنا بيتزا يا جماعة. صدقوني الحاجة بتتعمل في البيت احلى واطعم من بره بمليون مرة. تعرفي شايفة الطراوة بتاعتها، تقدري بقى تحتفظي بيها كده، تسيبيها لما تبرد وتحطيها في اطباق كده، وما بين كل طبقة والتانية تحطي مثلا كيس بلاستيك وتغلفيها وتحطيها في الفريزر. تطلعيها لولادك تسخنيها في الميكرويف او في الفرن وقت ما يروحوا المدرسة، وبعدين ياكلوا حاجة نضيفة معمولة في البيت بألف هنا وشفا. وكمان مختلفة عن سندوتشات كل يوم بيبقى محتارين، يوم بيتزا، يوم حاجات كتيرة هنعملها مع بعض ان شاء الله. هنعمل مع بعض معجنات، وهنعمل مع بعض كل حاجة ان شاء الله هنقدر نوفرها لولادنا من البيت. شايفين قد ايه هي طرية وهشة يا جماعة؟ شايفين؟ تحفة تحفة. انا هنا خلصت الصينية كلها. بعمل دايت يا جماعة، بعمل دايت. شايفين الطراوة والهشاشة؟ بجد حلوة قوي. متنسونيش في اللايك والشير وسبسكرايب لقناتي على اليوتيوب باسم أميرة أبو زيد بالعربي، وبيج القناة على الفيسبوك باسم أميرة أبو زيد بالعربي والإنجليش. وصفة حلوة وسهلة وبسيطة، جربيها هتعجبك. وكمان إن شاء الله هنعمل مع بعض معجنات حلوة جدا. انتظرونا في فيديوهات جديدة. كانت معكم أميرة أبو زيد، واشوفكم في فيديو جديد ووصفة جديدة. باي باي.